مساء الأفراح والأعياد على مشاهدي ومحبي قناة زاكروس الفضائية. عيدكم سعيد وكل عام وأنتم بخير، وكل عام شعبنا العراقي بصحة وسلامة من أقصاه إلى أقصاه. وأكيد ما ننسى أهلنا المغتربين، كل عام وهم بخير ويلم شملهم ويعم الأمن والأمان بكل بيوت أهلنا العراقيين. ليلتنا غير مع برنامج ليلة عيد. اليوم عندنا مفاجآت لكم أكيد مع نخبة من نجوم الغناء والطرب والموسيقى منورينا. لكن خلوني أعايد زميلتي رغد. كل عام وانت بخير يا رغد. بألف خير. عيدك مبارك. عيدك مبارك يا ربي، اشوفك محققة كل اماني. شكرا. وكل عام والمشاهدين بألف خير يا ربي، ان شاء الله دوم السعادة تعم علينا والفرح. اكيد بالتاكيد. مشاهدينا الاحبة، رحبوا معي ضيوف حلقتنا لليوم المطربه المتالقه اليسار عبود اللبنانية، حياك الله وكل عام وانت بخير. الله يخليك. اكيد. والمطرب المتجدد حسين كنان، حياك الله، منورنا وايامك سعيدة. كل عام وانتم بالف خير. شكرا لك. ان شاء الله عليكم وعلى الشعب العراقي. امين يا رب العالمين. يلا بداية خلونا قبل نستذكر العيد بين الماضي والحاضر والعيد وذكرياته، خلونا نبلش باغنية العيد. نريد حماس، نريد فرفشه ان شاء الله، حتى بعدها نبلش تفاصيل العيد. يلا اليسار، شنو حتسمعينا؟ اكيد حسمعكم عراقي اليوم. عراقي؟ يلا عراقي، يلا سمعينا. اكيد ما ننسى كل عام وانت بخير الفرقة الموسيقية، حياك الله منورنا. كل عام وانت بخير اديب، اهلا وسهلا بك. يلا اليسار نبلش. يلا ليلة عيد اكيد حتكون احلى وياكم ويا الاغاني العراقية. يلا ان شاء الله. يا حسن طولك يا وحي عيونك، خوفي عليك الناس يحسدونك. يا حسن طولك يا وحي عيونك، خوفي عليك الناس يحسدونك. خليك يمي وما أظن بدونك تكتمل فرحتي وصالك. الله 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 يا جمالك، دلل علي أنا أحب دلالك. الله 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 يا وصالك، من غبت عني قلبي حن وجالك. وعندي وسلم علي، خلي لو الناس بيا. وعندي وسلم علي، خلي لهم الناس بيا. عنديهم عنديهم، خلي يفركون بيديهم. وعنديهم عنديهم، خلي يفركون بيديهم. شفوفك الحلوة بديا، شفوفك الحلوة بديا. ايوه عشان. الملامة، خلي لامك بالابتسامة، عندي وانسي الملامة، ضوجك بابتسامة، صحب على الصوت احبه، هو قلبي وانا قلبه، صحب على الصوت احبه، هو قلبي وانا قلبه، للممات احنا سويه، للممات احنا سويه، عندي وعنده وسلم علي، خلي لهم الناس بيه، هو عنده وسلم علي، خلي لهم الناس بيه، عشا وعشا. الله الله، عاش حسك وعاش صوتك. شكرا لك حسين كنان، شكرا لك ايسار عبود. حبيبتي استمتعنا وياكم. خلونا نبلش هسه بالعيد وطقوسه. بالتاكيد اليسار عبود، انتم الطقوس عندكم بلبنان تختلف عن الطقوس اللي موجودة عندنا بالعراق. نريد نعرف تفاصيل العيد، اول يوم العيد كيف يقضوه العوائل اللبنانية؟ يعني مائدة الفطور شنو تكون عندهم؟ يعني احنا عندنا بداية نهار العيد عندنا طقوس القمر والكاهي والكليتشه، زيارة الاقارب، هذا اول يوم يكون مقدس عندنا بهاي السوالف. بلبنان التقاليد والعادات عندكم كيف تكون؟ بنقوم الصبح. بتقومون الصبح؟ تاكلون تبوله وزيت وزعتر؟ اكيد لا. تبوله لحال، تبوله الظهر. ايه بنقوم الصبح، ايه نجمع بعض. okay، يعني كلنا مثلا العائلة والاعمام والاخوال، الله يحفظهم بعض، بنروح تفترون عند بيت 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 بيت. اكيد حلو. تاخذون العيديات هم عندكم هاي الطقوس؟ لا بس الاولاد اكيد، نحن ما عاد ناخذ عيديات، خلصنا. خلاص تاخذون عيديات، بس هي تاخذ العيدية. كبرنا. ليش العيديه برايك يا مشاهدينا، برايكم العيديه لها عمر معين؟ لا حسب بقى، هي عادي. اكو عوائل عندها انه خلص عمر معين تجي العيديات. حلو. بس عوائل انه عادي، يعني كل الاعمار انه صرنا كبار خلص. حلو حلو. التقاليد عندكم تقريبا نفس تقاليدنا بايام العيد، بس ما بيضيفوا الا حلو، يعني ما بيضيفوا لا اكل ولا شرب، كله حلو. كله حلو. زين انا انت اللي تحكي، انا هسه اريد شوية بعد نفرفش، اريد تسمعوني اغنية، مثلا اليسار تسمعيني اغنية لعائلتك او لاي شخص قريب عليك بمناسبة العيد. okay؟ اكيد. شنو راح تسمعينه؟ شنو حتسمعينه والمن حتهديها؟ لا اجوز ما تريد تقول. لا اذا حابة سامحتك، اذا حابة تقولين. لا بس مش حقول لمين، بس حغنيها. okay يلا يلا. سامحتك message مقصود. مقصوده خلص. يلا خلينا نسمع المقصود. سامحتك. اكيد احنا اليسار عبود ايام اعياد لازم نسامح. اكيد، مو بس اللي ببالك، اكيد مشاهدينهم اذا متخاصمين ويا احد سامحوه وصالحوه بعد هاي الاغنية. يلا نسمع. هل سامحتك من كل قلبي يا محبوبي، سامحتك بعيونك مع غيري يا الحبيب لمحتك، سامحتك من كل قلبي يا محبوبي، سامحتك بعيونك مع غيري يا الحبيب لمحتك، تنسى العشرة وتنسى الماضي، قلبي كان بحبك راضي، تنسى العشرة وتنسى الماضي، قلبي كان بحبك راضي، وبليلة صوتك دمعة يا محبوبي ودعتها، وبليلة صوتك دمعة يا محبوبي ودعتها. ايوه ما اريدك ترجع يمي وتسامرني، ما اريدك من ايدك كل شي صاير يا محبوبة من ايدك، ما اريدك ترجع يمي وتسامرني، ما اريدك من ايدك كل شي صاير يا محبوبة من ايدك. يا خاين مالك امانة، تنسانا وتنسى هوانا، يا خاين مالك امانة، تنسانا وتنسى هوانا. يا خوان طفيت والله جوا قلبي شمعته، يا خوان طفيت والله جوا قلبي شمعته. شكرا. الله الله اليسار عبود. بس اللي خاين ما نسامحه. لا مش خاين هو، بس الغنية بتقول هيك. اكيد لازم احنا نسامح ونعطي مساحة وفرصه للاخرين. اكيد ماكو واحد ما يغلط. تاكيد. شكرا للاديب الفرقة الموسيقية. هسه نرجع لحسين كنان. حسين اخذت عيديه، اعطيت عيديه؟ لا انا بس انا اعطي. بس انت هاي مو خوش فقره. طيب المن حاب تهنئ من خلال منصة زاغروس، من خلال شاشتنا، باغنية لاهلك او شريك حياتك؟ كل الناس، اكيد لعيون كل الناس يعني الشعب. لا احنا نريد تحدد شريك حياتك ام اهلك؟ الاهل او الاهل. انحرج اني على طول احب. لا عادي شريك حياتي، احب اشوف ملامح الاحراج. اكيد. قدم اغنية لاهلك بمناسبة العيد، شو تقول لهم؟ عيد وحب هاي الليلة؟ نسوي يلا عاد انت بعد. سر حبي في غامر، سر حبي ما انكشف، ايش اللي خلاني اشق فيه والعشقه كلف. سر حبي في غامر، سر حبي ما انكشف، ايش اللي خلاني اشق فيه والعشقه كلف. ايش وقال يا شباقي وانا عيني تشوف، لا تعذبني ولا صرت وتركت المكان، لا لا اذا ما فيك معروف. ايوه تحفة صاغها الرحمن من أغلى التحف، وانت في الدنيا قضية ما تحملها ملف. انت تحفة صاغها الرحمن من أغلى التحف، وانت في الدنيا قضية ما تحملها ملف. انت أجمل شيء في قلبي رباعي الحروف، لا تعذبني وإلا صرت وتركت المكان، لا لا إذا ما فيك معروف. شكرا. الله الله عاشا. الله عليك. شكرا أديب. من أكثر الأغاني اللي أحبها أنا. شكرا لذوقك الغالي. طيب لمن تهدي هاي الأغنية؟ انت بعد كثير. احنا قلنا للاهل. احنا قلنا ما نريد نحرجه، مو يلا خلينا نعوف هذا السؤال. okay عادي. طيب وين تشوف روحك يا استاذ حسين؟ تشوف روحك انت بالاغاني العراقية ام العربية؟ يعني وين اكثر يبدع حسين كنان، بالعربي ام العراقي؟ انا يعني انه احب الاغاني العربية، انه اديها. تحب الاغاني العربية؟ الجو الهوا والاشياء يعني بالعراقي. طيب اليسار نسال. انا اريد اليسار تغني لي اغنية عراقية هي تحبها كلش. يلا اليسار، قبل لا تغنين سمعنا مشاهدينا قبل لا نطلع على الجو انه اليسار حصري هذا الخبر من خلال شاشتنا، انه هي عندها فيديو كليب عراقي لاول مرة تغني وتصور فيديو كليب عراقي، صحيح؟ صح. تقدرين تغنينا منه شوي لو ما يصير تغنينا غير شيء؟ سر المهنة هيدا ما فينا. okay، اكو حقوق طبعا. لعد ننتظر العمل الجديد طبعا. نتمنى لك سلسلة من الاعمال الناجحة الدائمة حبيبي. يلا سمعينا عراقي، يلا من الاغاني العراقية القريبة على قلبك نريد نسمع. هلا أشوفك وين يمها، متى ترجع ليالي سوالفنا وأغانينا، وعدك الوفي وينا حبيبي ليش ناسي؟ متى ترجع ليالي سوالفنا وأغانينا، وعدك الوفي وينا حبيبي ليش ناسي؟ حبيبي عود لدياري وطفي بجيتك ناري، حبيبي عود لدياري وطفي بجيتك ناري، يا أغلى لسان أنا عندي، يا حبي وقسمتي ووعدي، أريد أنساك مو قادر، أشوفك وين يا مهاج. حنفوت mix. يلا يلا أشعل نيرانك يا مايسترو، ولك له له له. وانا لو مرضان قلبي وانا روحي تلفانه. يلا فجر يا مايسترو. وانا لو مرضان قلبي وانا روحي تلفانه، اثنين الله حرمهم الكذب والخيانة. ولك نشرب وزيد بكاسي اتعب ويتقل راسي. يلا ولك لاني شيخ ولا باشا، ربعي كلهن حشاشة. هيدا الفن الشعبي. لاني شيخ ولا باشا، ربعي كلهن حشاشة. لاني شيخ من الخليج، انا ذيب بوقت الضيق. لاني شيخ ولا حجي، ربعي لعيبة بوبجي. اسمع شو نقول. لا تخافي من الكورونا يا البنية، لا تخافي من الكورونا يا البنية، ترى الكورونا لا ما تعدي حية. ايوه ولك سوت نحت الخواصر محفورة، سوت نحت الخواصر محفورة، على هالخصر للعن أبو الدكتورة. وعيني حاكيني، وعيني حاكيني، ذبحتيني وقتلتيني ولا شيليني ولا شيليني. فاشر يا مايسترو فاشر، يلا يلا يلا. احنا ما نكبر عن الناس، الناس تكبر بينا. احنا ما نكبر عن الناس، الناس تكبر بينا. ما طول انت بناني ما حد يجبر جد علينا. عشان احنا ما نكبر عن الناس، الناس تكبر بينا. اوين اوين ما طول انت عراقي ما حد يتمرجع. اوين اسمعها. وين البارح سهرانة يا بنت القلب، شارع مساكن برزة ولا بتل. وين البارح سهرانة يا بنت القلب، شارع مساكن برزة ولا بتل. نامت عليك سليمة شلون تنامي، وانا استناك على موعد للساعة 2. نامت عليك لحيت اقولوا امين، وانا استناك على موعد للساعة 2. ولك يا محمرات الشفايف قلبي من عجن خايف، حبيتها من البصرة خلت بقلبه حسرة، حبيتها من البصرة خلت بقلبه حسرة. نحن ما نكبر عن الناس، الناس تكبر فينا. مدام أنا بالعراق ما حد يقدر علينا. اشرب وزيد بكاسي اتعب ويتقل راسي. هلا بدنا نغير شوي، لا خليكي عليها. ايه وفضل الله وفضلي اني صرت انا وما حد سواني. وفضل الله وفضلي اني صرت انا وما حد سواني. مثلي ما في نفس النسخة أصلية ما حد يسواني. على تالي زماني طلعولي اني واني. الولد يابا ما ازعل والمشكلة جرداني. اسمع اسمع يا محبوبي اللي جاي تسولف بعيوبي. فرحان بهدول اللي يمك انا الاصلي وكلهم توبي. عيني شبيج، عيني شبيج، عنيش تلعب هيج وهيج. الخفة ما هي زينة، دقي ثقل الله يخليج. هاي شبيج يا فلانة، عني شنو سمعانة؟ شما اسوي مو رضيانة، علميني شنو اللي يرضيج. اسمع، خليك كار زهوري، لأن أنا حارقتك وهيدا الشي ضروري. ما طلع لك معي بالواقع، عم تتمرجل بالزوري. يلا ايوه الله، شكرا. الله الله عليكم. لا حسيت حالي بالحفلة. ابدعتي طبعا بالسوري، ابدعتي اكثر من العراقي. زين، لانه هي لعبتها بعد. اكيد كل واحد ولونه. زين، اذا اني ردت من عندك هسه تغني لي اغنية لبنانية، بلبنان شنو تختار؟ بلبنان مو زين. مو زين؟ لا، داخل احس حسين كنان، احسك متالق بالهيوه. سمعنا هيوه. يلا يلا نريد نفرفش. يلا مايسترو اديب. لا بيات، لا ايوه. ايوه ايوه، عشا وعشا. يا محبوبي كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير، وما كل عام وانت بخير. يلا عشا وعشا. وين؟ الله يا محبوبي، اكيد نعايد الناس، كل من يحب اكيد اليوم كل. يا محبوبي يا محبوبي كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير، كل عام وانت بخير. يلا عاشا وعاشا بالجو. ويلي علي وين حتى الكادر يصير. ايوه الما حظوا بيها، الما حظوا بيها، دخل يحجون عنها، دخل يحجون عنها، دخل يحجون عنها. يبي يا طرقاعه، يبي يا طرقاعه، يا ابو عيون الزرق، يا ابو عيون الخضر، يا ابو عيون الخضر. يلا عشا وعشا. انا لك وانت لي، انا لك وانت لي، ما يفرقونا لا هلا لا هلي، خلي يطردونا سوية سوية سوية. نموت يا مدلع، نموت يا مدلع، نموت يا مدلع. يلا شالو شالو. من الكويت يا عمتي منين جيتها، يا عمتي منين جيتها، كانت تاجرة وتبيع شكليت، يا عمتي منين جيتها. ويانا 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 ويانا. يلا عشا وعشا. ولا وين اريد انكد شواربهم من الدود، لكيت الدود ماكل حتى الخدود، اريدك الشواربهم من الدود، لقيت الدود ماكل حتى الخدود، يما وعياله وعياله اهلك واهل امك، اهلك واهل امك، اهلك واهل امك، اهلك واهل امك. شالو وين وين عشاء وعشاء. لا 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 لا، عشرتك عمر كبرتك شبر، سويتك غني لا يا ابني. لا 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 لا، وين عشرتك عمر كبرتك شبر، عشرتك عمر كبرتك شبر، سويته غني لا يا ابني. يلا صالة صالة عشاء عشاء. لو زعلانة لو زعلانة يا شايلة ام البيت، يا شايلة ام البيت، يما يا شايلة ام البيت، يا عمود البيت يا سكانة يا شايلة ام البيت. يلا عشا وعشا يلا صفقة. ايوه وين وين يا لا يا لا يا لالي يا لا يا لالي. شوي نقصف. حبيت وحدة مقبعة وسنون ماكو مشلعة، حبيت وحدة مقبعة وسنون ماكو مشلعة، وتقول انا مسيطرة يومية هي مزورقة، من فدوة من فدوة نشاقة، من فدوة روح الطولة ميت عليه يقولوا له، من فدوة روح الطولة ميت عليه يقولوا له، والخصر والخصر عذب حالي يا لا يا لا. ويلي علي. يلا صولو صولو عشان. شكرا. الله عليك. الله الله، عاش حسك وصوتك. اكيد نرجع ويا الفنانة اليسار عبود. حبيبتي اليسار راجعين لك، اقولها ما عايفين. لازم نرجع لك. رجعت لكم بعد غياب. اليسار دائما اللبنانيين معروفين بالدبكه الحلوة اللبنانية، صح؟ دبكه ال14 مشهورين فيها نحن. بالضبط مشهورين بيها. بدكم تدبكوا لا ندبك؟ يلا ندبك. يلا يلا ليلة عيد لازم ندبك. يلا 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 يا مايسترو. يلا شيل. على دلعونا وعلى دلعونا لا تشدوا حبال الهوا بترمونا. على دلعونا وعلى دلعونا لا تشدوا حبال الهوا بترمونا. على دلعونا وليش دلعتيني، عرفتيني مجوز ليش حبيتيني. على دلعونا وعلى دلعونا السمر بيجرح البيض يداونا. تتمشى على البراندة، غمزتني بعين طلعت لا عين دا. يا محلى النوم عطيت زين دا، الكايب العيد اللي يكرهونا. لك امي يا امي ما بدي، هو بيقولوا عنه قليل مروه بالضيعاوي. لك امي يا امي بدي البيروت، وبيي بيقلي طقي لا تموت. يلا روح يا مايسترو، يلا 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 اشعل. يلا اسمعي اسمعي. لا باكل ولا بشرب، لا باكل ولا بشرب، بدي حبيبي جنبه بلل يا دادا بلل. لا باكل ولا بشرب، لا باكل ولا بشرب، بس بتطلع بعيونك بلل يا دادا بلل. يا يما اعطيني اعطيني، يا يما اعطيني اعطيني، ابو قميص طحيني بلل يا دادا بلل. يا يما اعطيني اعطيني، يا يما اعطيني اعطيني، ابو قميص طحيني بلل يا دادا بلل. بسك تيجي حارتنا تتلفت حوالينا، عينك على جارتنا ولا عينك علينا داخل الله. من العراق لبيروت مرقت سيارة حمراء، قالوا فيها الحبيب وانا عرفت من النمرة داخل الله. نرجع على دلعونا وعلى دلعونا، لا تشد حبال الهوا بترمونا. يلا شكرا. الله، عاش حسك وعاش صوتك يا اليسار عبود. يا حبيبتي تسلمي، امتعتينا بالدبكه اللبنانية اكيد الشهيرة عندكم. كنا حابين نطبخ ما مشي الحال. يلا ورا الحلقة نطبخ اكيد. بدعت بهاي الدبكه كلش حلو. حلو، بدي اعلمكم اياها خلص. طيب يلا انا اريد اتعلمها خلص هلا بعد ما خلص. بعد الحلقة اكيد لازم تعلميها الدبكه اللبنانية لازم. طيب يا اليسار، كيف تتعاملين مع المعجبين الرجال؟ يعني كيف؟ الضحكة كافيه. ايه خلص. لا تعارك تعارك تتعارك وياهم. طيب وانت شلون تتعامل ويا النساء المعجبات؟ طبيعي طبيعي؟ يعني يسببوا لك احراج؟ اي صح، يعني بعض الاوقات انه يصير يعني مشاكل، يصير احراج. كيف تتعامل اذا صار احراج من قبل احد المعجبات؟ كيف تتلافى الامر؟ لانه يعني شيء دبلوماسي؟ ها؟ دبلوماسية؟ اكيد. يتلافى الموضوع، يتلافى الموضوع بسرعة يعني. زين انا هسه اريد اغنية لمعجباتك. اي اكيد. okay بس اريد تبدعنا يعني. شو نسوي؟ ما اريدها هذا همين، اريدها هيوه. هيوه ربع. okay شلون؟ ايوه. عشو ايوه والله ما جينا على هاي وذيك، ما جينا إلا الخاطرة جينا وتعنينا، ما جينا على هاي وذيك، ما جينا إلا الخاطرة جينا وتعنينا. هي جولة جولة اليوم إلا لعبنا، اليوم إلا لعبنا، اليوم إلا لعبنا. يلا عشا وعشا. وين وين حب قذيله جاني لعب بشعره، يما وخلى بالقلب حسرة، جاني لعب بشعره وخلى بالقلب حسرة. يلا عشا وعشا ايوه. هاي العيون اكيد على اليسار الغالي. نورت العراق، نورت العراق، هلا ومية هلا، هلا ومية هلا، يما هلا ومية هلا. عشا يا برني عشا. هلا هلا ترى الليرة الليرة، ترى الليرة الليرة، ترى الليرة الليرة الليرة، ترى الليرة. ايوه ايوه. وين اللي علي القال شو خلص حيله، وين اللي علي القال شو خلص حيله، كل ولا من اختار بتاها شيله ولا ترى الليرة الليرة. هي عشو عشو. لا تحكي عن شبيك ما سمعك اني، لا تحكي عن شبيك ما سمعك اني، تعرف ان كل الناس عراق ولبنان اني. وين عشو عشو. يلا بتجاوب بتجاوب. سودة علي، سودة علي، سودة علي، تنام بالستة الصبح، تنام بالستة الصبح، تنام بالستة الصبح. شكرا. الله الله. عايش حسك. بالتأكيد يا أليسار نرجع وياك ونسألك كيف لاقيتي الجمهور العراقي استقباله إلك؟ عادي عادي، مثل اي دولة، نفس الشيء. حبيبتي انا سافرت كثير على دول، اي حسيت استقبالهم كمان بعده ابرد من استقبال غيرهم. أكيد. مش هالحار. اكيد منورتنا. تسلمي لي، بس اكيد معكم غير وضع. حبيبتي حبيبتي شكرا لك. اكيد. زين حسين احكي لي شوية انه اغانيك شلون تاخذها، شلون يعني تختارها؟ شاعر معين لو انا متعاقد مع شركة. شاعر حلو وي الاستاذ قصي عيسى. اكيد تحياتنا له. تحياتنا. اي فهو اللي يكون هو الاختيار، يعني انه نسمع وانا مثلا اختار شيء يعجبني انه اخذ اقول له انه يعني تسمع عده اغاني البومات واللي تعجبك تاخذها. تعجبني اخذها. بس انا يعني عن قريب يعني عندي يعني فيديو كليب كامل. حلو يعني بالتوفيق يا ربي، ان شاء الله نسمع عن قريب، وان شاء الله ايضا نسمع الفيديو كليب. وانا كمان مسجله شركة مع قيس فتاح. اكيد احنا متحمسين بكل حب ننتظره احنا مشاهدين الفيديو كليب. كل التوفيق لكم مطربينا المتألقين، شكرا لكم وان شاء الله كل ايامكم اعياد. شكرا لكم مشاهدينا، وصلنا الى ختام ليلة عيد. اكيد نتمنى لكم الافراح الدائمة وتعم بيوت اهلنا العراقيين الطيبين. واكيد ما ننسى يا رغد انه نشكر قرية كورار اتيحوا لنا الفرصة والضيافه الراقية، شكرا لهم، وشكرا للمايسترو اديم امتعتنا، وخلوها مسك الختام وخلي سهرتنا غير ونختم بها دويتو او mix ان شاء الله. اكيد شكرا لكم وشكرا للمشاهدين ايضا على حسن المتابعة. تدفنيني خلي القبر عالدروب كل يوم زوريني. يعيروني بك اسمار كل الخلق سمراني، الاسمر عود الريحان تلفف وبحضاني. ترفة وتحب الغزال وتغزلت بيها، حلت شعرها ونزل لحجول رجليها، حنية قلها وديفو محلاها يا ربي، نظرتها مثل الغزو استوطنت قلبي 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 قلبي. ايوه سميتك وبهمي تجيني، مثلك ما ألقى اثنين آه يا نظر عيني. إيه لك بحضاني نامي نوم العوافي، بوسة شفافي تعبت شفافي، لك بحضاني نامي نوم العوافي، بوسة شفافي تعبت شفافي، مدام قلبي اختارك مجبور اجرب نارك، مدام قلبي اختارك مجبور اجرب نارك، تعتذر من تحرقني وين الواقع بدارك، طير وساكني بيدك مفتاحي، لطير لغيرك يلاوي جناحي. ما هو بديا القلب حبك، خديت قلبي اموت بربك، ما هو بديا القلب حبك، خديت قلبي اموت بربك. يلا حسون من عندك، يلا يلا. ايوه ايوه احبك لكان ما اقدر احاكيك، واقضي العمر كله شلون بشلون، بس اصرف نظر لما نلاقيك. وعلى دربك تصيد وتربي العيون. يمتى تحن علي والله يهديك. يا هلا يا هلا بحلو المعاني، مرحبا بعمر وزماني. يا هلا بحلو المعاني، مرحبا بعمر وزماني. شوفتك ردت لروحي، شوفتك ردت لروحي، جيتك عيد واغاني. يا هلا بحلو المعاني، مرحبا بعمر وزماني. عشان الهوى الهوى انت بحياتي، والامر بيدك حبيبي. الهوى الهوى انت بحياتي، والامر بيدك حبيبي. شوفتك ردت لروحي، شوفتك ردت لروحي، جيتك عيد واغاني. يا هلا بحلو المعاني، مرحبا بعمر وزماني. عشان هلا ايش اسولف لك، اسولف لك على الضيم، هذا الضيم ضيم الله. اسولف لك اسولف لك على الضيم، هذا الضيم ضيم الله. لا واحد رحم حالي، لا عمي ولا خالي. لا واحد رحم حالي، لا عمي ولا خالي. اسولف لك اسولف لك على الضيم، هذا الضيم. عشان شكرا شكرا.